السلام عليكم خاوتي، خوكم سفيان toujours. الموضوع تاع اليوم خفيف ظريف، كيفاش تتعامل مع المقنين تاعك. واش راك تغني انت تصلح الزواخ؟ كيفاش تتعامل مع الصيد الجديد؟ على كل حال ما نحبش نهضر على صيد جديد parce que مازلنا نصيدو، المقنين راح يخلص. بصح على بالي الناس تشري وشم واحد تسقساني كيفاش تتعامل معاها première fois. Bon، اللي كان معايا العام اللي فات درت تجربه تسمى تطبيقية كما يقولوا. راح حكمت فرخ وجبتو sauvage ودرت عليه تسمى quoi بالسمانه، سمانه زوج سمانات، واللي كانوا معايا شافوا النتيجه. على كل حال دوكا bon، انا ما نهضروا على تجيب sauvage باش يعيش لك، انا نهضر sauvage كي تجيبو باش تنحيلو ال choc تاعو الاولاني. الحاجة الاولى ال choc، deuxième يولي يغني لك تمتم، تسمى ال choc هذاك يتنحالو le plus، تسمى تمتم ما يطولش. كاين كل واحد وطريقه تاعو وكل واحد وربي يسهل عليه. انا نوريكم الطريقة تاعي اللي انا مجربها 100% وشغل وشافوني الخاوه اللي وريتها العام اللي فات. هي الطريقة كي جبتو جديد كايا، الحاجة الاولى واش درت له؟ ما درت له والو، حطيت له، bon تحب دير له les mangeoires تاع برا زياده، بصح مليح تمدلو هادوما، دير له الماكلة في هادوما شغل وحده هكذا هكذا، اعطيلو وحده فيها الماء وحده فيها الماكله. ونزيد ننصحكم خاوتي، ال sauvage كي تجيبو jamais تمدلو براقه وحده، jamais، surtout اليامات الاولانيين ما تمدلوش كاع براقه وحده، parce que راك جبتو من الطبيعه، جبتو ياكل كاع الحبوب، من بعد حطو في ال cage تعطيلو براقه وحده، او يقدر يموت لك غير مع هذا الشيء. تسمى لازم تمدلو mélange complet، قد ما تقدر تديرلو ال mélange تاعو كبير قد ما مليح. هكذا الماء تاني حطولو في وحده هكذايا هكذا. Même حبيت دير له les mangeoires تاع برا تاني زيادة باش من بعد يدخل ياكل فيهم. وشنو انا نهضر لكم غير الايامات الاولانيين برك، زوج سمانات الاولانيين طبعوا هاد الطريقة وتشوفوا بعينيكم. Premièrement كي تجي تخير زاوش، نقولوا زاوش جديد، هذا مصيد جديد، الحاجة الاولى سي خير زاوش، ما تقلقش تشري زاوش تمتم لازم نشري هاد السمانه، لا لا، ما تلقى الزوج شابين في هذيك السوق، كاين بزاف سواق، روح لسوق واحد اخر. جيب المقنين تاعك، لازم كي تخيرو من السابا ولا من الكاجا ولا، الحاجة الاولى المقنين تاعك يكون نقي هكذا. سي كيفاش تخيرو؟ ماشي جناحو مكسر ولا الروش تاعو محفور ولا، فاهم؟ خيرو قد ما تشوفوا الريش تاعو شباب قد ما عندك، parce que علاش؟ هذاك généralement ماهوش مشوكي بزاف، بصح عليه راه طير له كدا تلقاه منفخ plat، رجلو معوجة وكدا، راه مشوكي هذاك، تما راه زيد يعذبك. تما vaut mieux معليش طول شهر، روح كل سمانه روح تشري زاوج، كل سمانه ما تشريش عاود ولي ما تلقاش الحاجة اللي تحبها. Jamais تتقلق تروح تشري عفسه الاولى parce que ما كاش ولا ماكش حاب تستنى السمانه الجاية، هذا هو الغلطة الكبيره. معليش اصبر، هذا الزاوج راح تربيه، راح يكبر عندك، راح تكوبليه، راح دير به بزاف عفايس. تسمى ال vaut mieux تاخذ راحتك وقتك هكذا. والتجار انا نقول لك التجار كاع ما ديرش فيهم لامان، ما ديرش في التجار لامان الا من رحم ربي هكذا، الا من رحم ربي. ما تسمعش واش يقول لك تاجر ولا شحال هكذايا ولا مصوفي ولا ماشي مصوفي، انت ما يهمكش العفايس اللي يقولهم لك التاجر، اللي يخرجوا من فم التاجر ما يهموكش، parce que السيد راه يبيع في السلعة تاعو، يقدر يقول لك n'importe quoi هكذا. L'essentiel تعرف ال mâle وال femelle، وتروح انت عينيك يا ميزانك، اخزر في الزاوش والزاوش ويقول لك بلي انا راني صحيح هكذا، هو يقول لك عينيه ما يتغمضوش، تلقاه ماشي منفخ، تلقى هذه عفسه. كي تجيبو للدار ننصحك، هذه الحاجة الاولى اللي نخدم بها انايا، وهذه الحاجة اللي تمتم ينحي ال choc للزاوش. دير له الماكلة هنا في هذوما اللي معلقين هذوما، دير له وحده تاع الماء وحده تاع الماكله، وتحب دير له les mangeoires، دير له mangeoires هكذا. Généralement المرض هذا كي راهو جاي، ماشي كاع الزواوش اللي تشريهم فيهم الامراض ولا فيهم la coccidie ولا فيهم، تلقى فيهم عفسه في stress، هما stress، المقانن هادو جدد stress، ماشي بزاف تلقى عندهم la coccidie ولا généralement ولا تلقى stress هو اللي يدير لهم هكذا. Stress يرجعهم ما ياكلوش الماكلة تاعهم، شغل بالك ما خرجتش عليهم. هذه هي généralement. انت واش دير؟ غير دير له الماء والماكله، دير له الماء والماكله في هادوما. ننصحك زوج سمانات الاولانيين واش دير له؟ غطيه، حطو قدام طاقة هكذا، طاقة هكذايا ولا. شوف ننصحكم، الطاقة هذيك لازم تكون الشمس تضرب فيها 24 sur 24، الطاقة اللي فيها الظل مليحه، parce que لو كان تخليها هكذا في الشمس وكذا يقدر يزيد يتشوك اكثر. شوف انت كاجا الطاقة اللي ما فيهاش الشمس بزاف، ما تدخلهاش الشمس بزاف ولا هكذا. حطوا هكذا مقابل الطاقة، غير تجيبوه حطوا مقابل الطاقة وش غطيه من جهة الدار وين يمشوا الدار وكذا، غطيه هكذا بسربيته ولا هكذا. هكذا غطي هكذا، وهذيك البلاصة ما تبوجيش منها، ما تبوجيش كاع منها، parce que لازم له الاستقرار ثاني ليامات الاولانيين. واش تنوض؟ كي تنوض مع الصباح زيد عمل له الماكلة والماء، احكم بشباشه ورشو شويه، رشو غير شويه، ماشي لازم تدوش له fort، رش له غير شوية هكذا، رشو شويه، عاود رجع له هذيك السربيته، خليه هكذاك 2 semaines، 2 semaines هو هكذا هكذا. ما تنساش الزاوش جا جاي من الطبيعه، تسمى لو كان تقدر تمدلو ال pissenlit، مدلو pissenlit، مدلو الحشاوش تاع الغابة هكذا. انا هذه الطريقة ماشي باش يعيش، يعيش باذن الله. وما تنساش دير له القارص في الماء، لازم دير له القارص في الماء ثاني هكذا. انا نعطيكم طريقه، هذا المقنين toujours يتنحى، تمتم يتنحى له ال choc وتمتم يولي يغني لك. تسمى ولا حبيت زعما تشريه، وانا عندي personnellement اجمل وقت تشري فيه السوفاج décembre janvier. ما نهضر على الفراخه، الفراخ تقدر تشريهم اي وقت. لا ال vieux اشريه décembre janvier، parce que شغل كل حاجة بالتحاليل. تشريه في وقت السقاط راه تلقى bon المناعة تاعو تلقاها faible، يكون رافد كاش مرض هكذا يجيك صعيب. لو كان يطيح لك تمدلو les antibiotiques يزيد يطول لك باش يعاود ي récupérer هكذا. هاد الوقت généralement décembre janvier المقانين يكونوا عندهم المناعة تاعهم قويه، تلقاهم داخلين في الجهوزيه déjà. déjà انت راح تشري مقنين déjà راهو داخل في الجهوزيه. مع هاد الطريقة اللي ديرها له، اللي راني نقول لكم عليها، مع هاد الطريقة اللي نقول لكم عليها. وما تنساوش التراب ثاني، التراب toujours في الكاجا، التراب ما كان لازم نوصيكم عليه. بهاد الطريقة المقنين يقدر يغني لك في 2 سمانات، 2 سمانات تلقاه يغني هكذا. واللي تبعوني العام اللي فات راهم شافوا السوفاج هذا كيفاش جبتو بالنهار وريته لهم ب3 ايام وانا نوري لهم فيها وكذا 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 وكذا، والحمد لله شافوه يغني على 2 سمانات. كاين بزاف عباد ما امنوش، بصح هذيك هي، يعرفوا الزاوش. بصح هذيك هي، كي تجيب الحاجة الاولى تنحيها له الخلعه، تنحي له stress، و autrement خليه ياكل، خليه هكذا باش ما يشوف والو، يسمع الحس تاع الدار. بصح toujours تلقاه شغل toujours مع الطبيعه، مازال شغل مازالو 50 50، على الاقل 50%. واش عنده الطاقة يشوف الطبيعه، وعنده الماكلة تاعو يجيتو من الطبيعه، وزيد تمدلو الماكلة تاع الطبيعة ثاني. 2 سمانات تلقاه تعمر، تلقاه كلا، تلقاه راح له المرض، تلقاه شغل راح له stress هذاك. ومن بعد شغل هو تمتم يوالفك، ومن بعد نحي له هديه، نحي له السربيته على 2 سمانات، نحي له سربيته. يا قد ما تخليها له قد ما مليحه، بصح معليش نحي له هذه باش لازم يوالفك. ومن بعد normal تعامل معاه كاي زاوش، كاي زاوش عادي تعامل معاه. تنحي له سربيتات، وليت كي تخرجوا لبرا ديروا في شكاره، ما تخرجوش هكذاك بلا شكاره بلا والو، غطيه وديه كاش بلاصة حطو يشوف تاني الطبيعة وهكذا. généralement هكذا باش تقدر بالك هذاك بالك الصيف بالك تجربي هذا تقدر تكوبليه sauvage، ماشي مشكل، فهمت؟ ça dépend واش كيفاش تشوف حالته مع الاول، ولا راه مليح ولا ماشي مليح، ولا يغني ولا ماشي يغني ولا، parce que généralement المقني غير يغني خلاص، ما راهو قابل باش ينتج. من بعد ça dépend la femelle، ça dépend بزاف عفايس مور هذيك، فهمتوا خالتي؟ هذا ما كان، انا قلت ما نطولش بصح طولت. المهم خالتي هذه يعني النصيحة اللي نقدر نعطيها لكم على السوفاج، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.